اهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهارده ان شاء الله هشرح معاكم طريقه عمل شنطه ظهر بسيطه وسهله للمبتدئات، ما فيهاش اي صعوبات ان شاء الله، وكمان زي ما انتم شايفين قد ايه شكلها جميل وشيك وسهله باذن الله. المكونات اللي هستخدمها معاكم النهارده هستخدم خيط المكرميه او خيط النول المتوسط السمك زي ما احنا شايفين. هستخدم اللون البيج وهستخدم اللون الكحلي، والاتنين لازم يكونوا في سماكة واحدة طالما هنشتغلهم في عمل واحد. هستخدم معاهم ابرة رقم 4.5 ملي، وطبعا المقص بتاعنا، وكمان الولاعة عشان خاطر الاطراف بتاعت خيط المكرمية زي ما احنا عارفين بتحتاج ان احنا نقفلها بالنار. طبعا انا هبدأ القاعدة بتاعت الشنطة بتاعتي باللون الكحلي. اول حاجة هبدأ اعملها بسم الله الرحمن الرحيم، هبدأ اعمل عقدة بالشكل ده، وهشتغل 20 سلسلة علشان نبدأ نعمل الشكل المستطيل بتاعنا اللي هو قاعدة الشنطة بالشكل ده. هنعملها بأبسط طريقة. هشتغل دلوقتي 20 سلسلة، هشتغلهم وهرجع لكم. بكده بعد ما عملت ال20 سلسلة بتوعي زي ما احنا شايفين هبدأ ارتفع سلسلة كمان، ارتفع غرزة الحشو لان الشنطة بتاعتنا اشتغلناها بغرزة الحشو. وبعد كده طبعا هتجاهل اول سلسلة انا عملتها لان ده بس الارتفاع بتاع غرزة الحشو بتاعتي، وهبدأ اشتغل على ال20 سلسلة بتوعي بغرز الحشو. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 وهكمل وهرجع له. كده بعد ما خلاص اشتغلت على 20 سلسلة ب20 غرزة حشو زيهم بالظبط، هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه بسلسلة، وهلف الشغل بتاعي بالشكل دوت، وهبدأ اشتغل تاني على ال20 غرزة حشو ب20 غرزة حشو زيهم بالشكل دوت، بحيث ان انا ارتفع زي القاعدة بتاعت الشنطة بتاعتي كده بالظبط زي ما احنا شايفين، وتكون شكلها بالشكل مستطيل وبأبسط طريقة من غير ما نعمل اي تعقيدات. 2 3 4 5 وهكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة، وكل ما هوصل لنهاية السطر بتاعي برتفع سلسلة بعد ما بخلص ال20، وبمشي بدور الشغل بتاعي بالشكل دوت، وبمشي على السطر بعمل بالشكل دوت 12 سطر، ارتفاع 12 سطر. القاعدة بتاعتي زي ما احنا شايفين دول عندي 12 سطر، يبقى العرض بتاع الشنطة بتاعت قاعدة الشنطة كان 20 غرزة سلسلة، وبعد كده ارتفعنا بغرز الحشو، هنرتفع 12 سطر بغرزة الحشو. هكمل ال12 سطر بنفس الطريقة اللي احنا شفناها وهرجع. رجعت لكم تاني وكده اكون خلصت المستطيل بتاعي المكون من طبعا العرض بتاعه 20 غرزة حشو، والارتفاع 12 سطر بغرزة الحشو هو زي ما احنا شايفين. عملته لكم بطريقة بسيطة ومبسطة، وان شاء الله في درس تاني هشرح معاكم طريقة عمل مستطيل بطريقة طبعا مفصلة واكتر، بطريقة اوضح يعني مفصلة، بس طبعا مش بالطريقة دي، بطريقة تانية، لان المستطيل بنشتغله بطريقة تانية، بس انا حبيت ابسطه عليكم ونعمل مستطيل بس في نفس الوقت يكون سهل وبسيط للمبتدئ. دلوقتي بعد ما خلصت ال 12 سطر بتوعي هرتفع سلسلة من نفس المكان اللي انا واقفة فيه، هلف طبعا الشغل بتاعي، وهبدأ طبعا دي اول غرزة هتقابلني. انا طبعا المفروض ان هي الغرزة دي هي زاوية بين الزوايا الاربعة للمستطيل بتاعي. انا هشتغل طبعا على كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها، لكن في الاربع زوايا هشتغل مرتين، يعني هعمل تزايد، بدل ما بشتغل غرزة واحدة في الزاوية، الغرزة اللي في الزاوية هشتغل مرتين بحيث يكون فيها 2 غرزة حشو. دي اول غرزة بالنسبة لي هشتغل فيها مرتين، ادي 1
2 وبكمل طبعا بقية الغرز بتاعتي لغاية النهاية او لغاية الزاوية التانية بالشكل ده. طبعا احنا اشتغلنا 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 وطبعا وصلنا لاخر غرزة هنشتغل فيها مرتين. ادي 21 22 وطبعا الغرزتين اللي زادوا زي ما اتفقنا احنا كده طبعا اشتغلنا ال20 بتوعنا زي ما هما، لكن الغرزتين اللي زادوا بسبب ان احنا بنشتغل في كل زاوية مرتين، بحيث ان احنا زودنا واحدة في اول زاوية وزودنا واحدة في اخر زاوية، بقى معانا المجموع بالنسبة للعرض كده 22 غرزة حشو. بعد كده هبدأ اشتغل على ال12 سطر، طبعا 12 غرزة حشو بتوعي، وهكمل طبعا بشكل طبيعي بالشكل ده. هشتغل على كل غرزة طبعا من الجنب بغرزة زيها بالشكل دوت لحد ما اوصل للزاوية التالتة بتاعتي واشتغل فيها مرتين زي ما احنا شايفين. بشغل فوق كل غرزة بغرزة حشو لحد ما اوصل للغرزة بتاعتي اللي في الزاوية بالشكل دوت اهي. دي طبعا اول غرزة بالنسبة لي اهي، هشتغل فيها مرتين. ادي 1 2. يبقى بالشكل دوت انا بشتغل الغرز بتاعتي في الراوند بتاعي بشكل طبيعي، بدوب بمشي بالشكل دوت اهو كده لغاية ما اوصل للطرف نفس الطرف اللي انا بدأت عنده. بس طبعا الفكرة عندنا دلوقتي اللي احنا عملناها جديدة، احنا طبعا كنا بنشتغل بغرز الحشو بشكل طبيعي، الفكرة دلوقتي ان احنا زودنا بس في كل زاوية غرزة كمان، يعني اشتغلنا في الزوايا الاربعة مرتين في كل زاوية فيهم لغاية طبعا ما اوصل للزاوية الرابعة هشتغل فيها مرتين بردك، وبعد كده اكمل السطر بتاع السطور بتاعتي ال12 الارتفاع دوت لغاية ما اوصل للطرف دوت. هكمل طبعا لغاية ما اوصل للطرف دوت، وفي النهاية هيكون معايا 68 غرزة حشو. هكمل وهرجع لك كده. خلاص انا وصلت للزاوية الاخيرة او الرابعة طبعا، واحنا كنا عملنا تزايد بتاعها في البداية بالشكل ده زي ما انتم شايفين. خلاص المستطيل بتاعي انا هبدأ اشتغل عليه بشكل مستمر بالشكل دوت ومش هفصل خالص. انا كده وصلت ل 68 غرزة حشو. هقفل طبعا بمنزلقة في اول غرزة حشو في حرف الفي في اول غرزة انا عملتها بالشكل ده، وبالطريقة دي هبدأ ارتفع سلسلة وهبدأ اشتغل على 68 غرزة حشو بدون تزايد. خلاص هشتغل بالشكل دوت ان انا بشتغل فوق كل غرزة حشو بغرزة حشو زيها بالشكل دوت كده زي ما احنا شايفين، وبفضل ارتفع طبعا لما بوصل بخلص الراوند بتاعي بمشي على المستطيل بتاعي كله بدون اي تزايد، ولما بوصل للنهاية بقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو بتقابلني في الاتجاه التاني وبرتفع سلسلة وبكمل. بعمل بالشكل دوت 5 سطور زي ما احنا شايفين. الشنطة بتاعتي بتبدأ بعد كده تديني تطلع لفوق بالشكل دوت، وبشتغل 5 سطور، وببدأ بعد ال5 سطور ازود اضيف طبعا اللون التاني بالشكل دوت. وليكن ان احنا خلصنا ال5 سطور بتوعنا، انا بجيب طبعا لما بضيف اللون بتاعي بضيفه بالشكل ده، بجيب الخيط الجديد وبلف على ايدي حلقة على الهواء بالشكل دوت. بيكون طبعا من بداية السطر بتاعي بعد ما بقفل بالمنزلقة بالشكل ده. احنا كده قفلنا بمنزلقة، ونعتبر طبعا ان احنا ارتفعنا ال5 سطور، وفي نهاية ال5 سطور بقفل بمنزلقة، وبعد كده بدخل في الحلقة دي اقفلها عقدة
وبسحبها من الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. بمسك طبعا طرف الخيط دوت وطرف الخيط دوت، بجيبه عندي هنا تحت الشغل جنب حرف الفي او في ظهر حرف الفي، وبعد كده ببدأ اشغل عليه الغرز بتاعتي بشكل طبيعي بالشكل دوت. وببدأ اقص طبعا الخيط الكحلي اللي انا مش محتاجاه، وطبعا لما بفصل او بقص الخيط بعمله بالولاعة بحيث ان الطرف بتاع الخيط بتاعي ما يفكش مني خالص بالشكل دوت. انا هشتغل دلوقتي القاعدة بتاعتي بتاعت الشنطة، هرتفع 5 سطور باللون الكحلي، وبعد كده هشتغل 15 سطر باللون البيج او هو مش كافيه، هو بيج. وبعد كده برتفع تاني 5 سطور، او هنشوف طبعا العدد لما ارجع لكم تاني العدد اللي انا هشتغلته قد ايه في الشنطة. هكمل بنفس الطريقة دي زي ما اتفقنا، هنشتغل الراوند بتاعنا بشكل طبيعي، هنلف عليه بشكل طبيعي كده، ولما نوصل للنهاية هقفل بمنزلقة في اول غرزة حشو. وبعد كده طبعا احنا شفنا ازاي نقدر نوصل لون جديد بالنسبة للشنطة بتاعتنا. هكمل طبعا وبعد كده هرجع لكم لما اخلص الارتفاع اللي انا محتاجاه من الشنطة، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين انا خلاص اشتغلت مجموعة من الاسطر بغرزة الحشو بنفس العدد اللي كان معايا 68 غرزة حشو. هي برتفع السلسلة وبكمل السطر بتاعي طبعا زي ما هو الراوند كله بال 68 غرزة حشو. انا ارتفعت 5 باللون الازرق ورجعت تاني عملت 15 او 18 تقريبا، 18 باللون البيج، وكمان طلعت 5 باللون الكحلي. وطبعا الارتفاع بعدد الاسطر يرجع لطول او ارتفاع الشنطة اللي انتوا حابينه، يعني انا مش هحدد لكم اسطر معينة او عدد سطور معينة، لان انا نفسي لما جيت اشتغلت المفروض ان انا كنت بعمل 15، بس لقيت الشنطة محتاجة ان هي تكون اطول شوية بحيث ان احنا لو هنستخدمها في المدرسة في الجامعة في اي مكان بتحتاج طبعا ان هي تكون بطول الكشكول او بطول الكتاب، فبالتالي طولتها شوية. وده طبعا انا زي ما اتفقت معاكم الطول او العرض بتاع الشنطة من البداية يرجع لكم بنحدده بكل سهولة. انا بعد طبعا ما اشتغلت الارتفاع اللي انا عايزاه زي ما انتم شايفين بالشكل ده، في السطر اللي جاي هرتفع 3 سلاسل. بسم الله الرحمن الرحيم، 1 2 3، وده ارتفاع غرزة العمود بلفة، لان انا هشتغل السطر اللي جاي كله بغرزة العمود بلفة. والسبب ان احنا طبعا هنعمل الرباط اللي بنربط بيه الشنطة بتاعتنا، بنفتحها ونقفلها، هيدخل ما بين السلاسل دي بشكل الزجزاج هنشوفه دلوقتي. وهبدأ اشتغل السطر بتاعي دوت بغرزة العمود بلفة. دي اول واحدة، 2 3 4، وبكمل السطر بتاعي طبعا كله بغرزة العمود بلفة زي ما انتم شايفين. انا لو جيت دلوقتي دخلت اي رباط او اي حاجة بالشكل ده ما بين الغرز بيدخل معايا بكل سهولة، لكن طبعا غرزة الحشو غرزة ضيقة فبالتالي ما كانش هتنفع تدخل رباط الشنطة بتاعنا. فهكمل الراوند بتاعي كله السطر بتاعي كله ب 68 غرزة عمود بلفة وهرجع لكم. بكده خلاص خلصت السطر بتاعي اللي هو بغرزة العمود بلفة زي ما احنا شايفين. هقفل بمنزلقة في تالت طبعا سلسلة ارتفاع انا ارتفعت بيها في اول عمود بالشكل ده. زي ما انتم شايفين المكان اللي احنا واقفين عنده هو الجنب بتاع الشنطة بتاعتي. احنا كده ده جنب وده الظهر بتاعنا وده الجنب التاني زي ما احنا شايفين، وكده الوش بتاع الشنطة بتاعتنا، لان احنا بدأناها زي ما انتوا فاكرين بشكل مستطيل زي ما انتوا شايفين كده. انا من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل 20 غرزة بغرز الحشو بالشكل ده. 1، وطبعا السلسلة اللي ارتفعناها دي ارتفاع غرزة الحشو زي ما احنا عارفين. 2 3 4 5، كده 20 غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بدأنا من هنا وانتهينا هنا زي ما انتم شايفين، علشان المفروض ال20 غرزة دول اللي احنا عملناهم هم اللي هيقفلوا على وش الشنطة بتاعتي ويكونوا الوش بتاع الشنطة. دلوقتي هرتفع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه سلسلة
هلف طبعا الشغل بتاعي بالطريقة دي، وهبدأ اشتغل تاني على ال20 غرزة حشو، وهشتغل كمان 20 غرزة حشو، وهرتفع بالشكل دوت لمسافة 10 سطور بنفس الطريقة اللي احنا فيها دي، ان انا بكمل 20 غرزة حشو وبرتفع سلسلة وبدور الشغل بتاعي واشتغل 20 غرزة حشو لارتفاع او مسافة 10 سطور. هكمل ال10 سطور ب20 غرزة الحشو وهرجع لكم. بكده اكون اشتغلت زي ما احنا شايفين ال10 سطور على ال20 غرزة حشو بتوعنا اللي ارتفعناهم من نفس المكان بتاعنا اهو. السطر اللي جاي طبعا ارتفعت سلسلة، هسيب اول غرزة حشو مش هشتغل فيها وهروح للتانية هشتغل فيها، وهكمل لغاية اخر السطر، بس اخر غرزة في السطر مش هشتغلها. يعني دلوقتي انا اشتغلت 1 2 طبعا بعد ما سبت اول واحدة ما اشتغلتهاش، 3 4 5 6 7 8 9 10. وطبعا هنكمل لغاية ما نخلص. المفروض ان احنا كان معانا 20 غرزة حشو، هنشيل واحدة من الاول وواحدة من الاخر، يعني هيكون معايا 18 غرزة حشو. وهنشوف هنعمل ايه في السطر اللي بعده. بكمل بغرز الحشو بتاعتي بشكل طبيعي جدا. دي الغرزة اللي قبل الاخيرة هي بس اللي هشتغلها، وهسيب الغرزة الاخيرة زي ما انتوا شايفينها اهي. هرتفع سلسلة وهلف الشغل بتاعي تاني. تاني في نفس السطر ده بردك هشيل غرزة من اول السطر، وهشيل كمان غرزة من اخر السطر، وهشتغل بنفس الطريقة وهرجع له. خلصت السطر بتاعي هرتفع سلسلة وهدور الشغل بتاعي تاني، وبنفس الطريقة هتجاهل طبعا اول غرزة مش هشتغلها، وهدخل في تاني غرزة على طول. هشتغل ادي 1 2 3 4 5 6 7 بالشكل دوت. 8 هشتغل 8 غرزة حشو. طبعا احنا سيبنا اول واحدة زي ما عملنا في السطرين اللي قبليهم، وبعد كده هرتفع مجموعة من السلاسل 1 2 3 4 5 6، وهروح اشتغل كمان بقية غرز الحشو اللي باقيالي. طبعا هنتجاهل اخر واحدة 1 2 3 4 5 6 7 8. نشتغل كمان 8 غرزة حشو. احنا واقفين هنا اهو، هروح للي بعدها على طول وهقفل بغرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8. انا خلاص بالشكل دوت. انا لو هعمل الاطار بتاعي بنفس اللون هكمل بنفس اللون، لكن انا حابه ان انا اعمل الاطار باللون الكافيه، فبالتالي هقص الخيط بتاعي خلاص. وزي ما اتفقنا دايما نثبت اطراف الخيوط عشان زي ما انتم شايفين هي فكت ازاي. دايما خيط النول او خيط المكرميه، سواء اللي هو المكرميه النول الخاص بالشنط او النول اللي هو الفرنساوي الرفيع اللي بنشتغل بيه اي حاجه طبعا صغيره، انا بشتغل بيه عامه عرايس مفارش. وبعد كده هسحب طبعا الخيط بتاعي من الابره اثبته كويس علشان ما يفكش مني، وهدخله كمان اخفيه تحت الشغل بتاعي بالشكل ده.
وبثبته بالولاعة. بعد كده بجيب الخيط الكافيه او طبعا اللون اللي انتوا حابين تشتغلوا بيه، اللون التاني، وهاجي من هنا بالظبط المكان اللي انا بدأت عنده اول سطر، وطبعا هعمل عقدة بالشكل ده. هدخل من هنا بالشكل دوت، هسحب الخيط بتاعي وهدخله جوه هنا، وطبعا طرف الخيط زي ما احنا شايفين بعد ما دخلت اهو طرف الخيط بتاعي هنا، هرتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وهبدأ اشتغل على المربع بتاعي بالشكل دوت او الغطا بتاع الشنطة. انا طبعا لا، انا كده دخلت في المنطقة اللي عند غرزة العمود بلف، انا عايزة ادخل فوقيها. ايوه كده صح. ده العمود بلفة، ندخل في السطر اللي فوقيه على طول، هسحب تاني الخيط وهرتفع سلسلة وهبدأ اشتغل من نفس المكان اللي انا واقفة فيه على اول الغرز تقابلني. هشتغل بغرز الحشو زي ما احنا شايفين، وزي ما انتوا شايفين باخد كمان طرف الخيط القصير اللي هو البداية معايا عشان اداريه، وبمشي بغرزة الحشو بالشكل دوت زي ما احنا شايفين اهو. ده ظهر الشنطة بتاعتي بالشكل ده، وافضل ماشية على الغرز بتاعتي بالشكل دوت. والغرزة اللي في الزاوية بشتغل فيها مرتين عشان تديني الدوران بتاعي، وبعد كده بمشي بالشكل دوت على الغرز اللي فوق، بندخل في حرف الفي لغاية ما وصلت للمكان اللي انا عاملة فيه السلاسل. المكان اللي عاملة فيه السلاسل انا عملت الفتحة دي طبعا عشان ندخلها في الزرار اللي هنقفل بيه الشنطة بتاعتنا. هدخل داخل الدايرة دي او السلاسل دي، هشتغل بغرزة الحشو لغاية ما املى الدايرة بتاعتي كلها بالشكل دوت. زي ما انتوا شايفين بيكون الشكل ده كده، وبكمل طبعا شغلي بغرزة الحشو بدون عدد معين. طبعا انا بشغل لغاية ما اخلص الدايرة بتاعتي او السلاسل بتاعتي، بملاها كويس جدا، وبعد كده بمشي على الغرز بتاعتي بشكل طبيعي تاني بالشكل ده. طبعا هكمل الغطا بتاعي زي ما انتوا شايفين اهو. لما نيجي نقفل بيكون بالشكل دوت. نظبط بس شغلنا. هكمل طبعا الاتجاه دوت، ولما اوصل للمكان دوت هرجع لكم تاني عشان نشوف هنعمل ايه. كده اكون خلصت خلاص. زي ما انتوا شايفين ده الوش بتاع الشنطة بتاعتي اهو، بيكون ده شكله. احنا هنا دلوقتي واقفين في المكان دوت في الاتجاه التاني. احنا بدأنا طبعا من الشمال اللي هو هنا ووصلنا للمكان ده. بجيب الخيط بتاعي بالشكل ده. احنا كده دوت الظهر بتاع الشنطة خلاص. من المكان دوت انا طبعا بدخل هنا تحت الشغل وبشغل بغرزة المنزلقة، بنزل تاني تحت الغرزة. احنا السطر دوت اللي هو فوق السطر اللي فيه غرزة العمود بلفة زي ما انتوا شايفين غرزة العمود بلفة اهو، وده السطر اللي فيه على طول اللي احنا بدأنا منه. بنزل احنا كده 2 من تحت، وبدخل من الناحية التانية اسحب الخيط واخرج كمان من الحلقة اللي على الابرة 3. بوصل بالظبط لغاية نص المكان اللي هو عند ال20 غرزة حشو اللي احنا عاملينهم في الظهر.
علشان نعمل المسكة او المساكة بتاعة الشنطة بتاعتنا اللي بتكون في الظهر، اللي ممكن نعلقها على اي مسمار او على اي حاجة، او حتى ممكن نمسك منها الشنطة. ده بالاضافة للايدين طبعا، احنا لسه هنعمل الايدين. بفضل طبعا ماشية بغرزة المنزلقة من تحت كده لغاية ما اشوف انا اذا كنت وصلت لنص المكان ولا لسه. احنا لسه قدامنا كمان، عايزة اجي هنا اشتغل كمان غرزتين اهو. ادي واحد، نعد بس الاول، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. لا كده خلاص ال10 بتوعي، وهرتفع 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. زي ما انتوا شايفين اهو، دي المساكة بتاعتنا اهي. هروح تاني للغرزة اللي بعدها على طول، واشغل بردك غرزة منزلقة، واخرج من الحلقة بتاعتي اللي على الابرة. بالشكل ده، وهكمل طبعا لحد ما اوصل لبداية السطر بتاعي. لو مش حابين تعملوا المساكة دي خلاص، يبقى هنقف لغاية المكان دوت، وهنقطع الخيط بتاعنا خلاص ونفصل، ونبدأ نعمل الايدين بتاعت الشنطة بتاعتنا اللي في الظهر. بس علشان تكون شنطتنا كاملة متكاملة، ما فيهاش حاجة ناقصة. بالشكل ده خلاص اخر غرزة معايا اهو، زي ما احنا شايفين الشكل بتاعنا اهو جميل قد ايه. وعلى فكرة الخيط ده متين جدا ما شاء الله عليه، بيستحمل كتير جدا، بيستحمل غسيل، بيستحمل استهلاك، ما بيجرالوش اي حاجة خالص. شنطة ممكن تقعد معاكم سنين ومش هتكلفنا حاجة. الشنطة بتاخد معايا نص كيلو من خيط المكرمية او خيط النول. ده طبعا بايديها بكله، لكن لو هنعمل لها جيوب يعني هيزيد يعني حاجات بسيطة مش كتير، جرامات بسيطة، لكن الشنطة عامة كلها على بعضها بتكون نص كيلو. بالشكل ده طبعا، وهدخل الخيط بتاعي جوه، اسحبه بالشكل ده، وهخفيه من جوه طبعا تحت السلاسل بتاعتي بالشكل ده، وهنثبته بالنار. دلوقتي الشنطة بتاعتنا بيكون ده شكلها من الوش. بس طبعا لسه هنعمل الظهر، ولسه هنعمل الحزامين اللي في الظهر، ولسه هنعمل كمان الرباط اللي بنربط بيه الشنطة من هنا. بس زي ما انتم شايفين قد ايه شيك وجميلة وحلوة. وبعد كده ممكن نطرزها بالورود، نعمل لها ورود ونخيطها في الوش. ممكن نعمل لها جيب او جيبين، ممكن جيب هنا مستطيل، وممكن نعمل جيب هنا او جيب هنا. نعمل الحزام بتاعها دلوقتي باللون الكافيه، او طبعا الكحلي، ده ايا كان بقى حسب ذوقكم، وده شيء يرجع لكم. طبعا هنعمل عقدة بالشكل ده، العقدة بتاعتنا كالمعتاد. هاجي انا هبدأ من تحت مش هبدأ من فوق، لان انا عايزة اجي من هنا واطلع لفوق المكان دوت في النص، وانزل تاني للمكان اللي هو الشمال دوت، بدل ما نعمل واحدة ونرجع نفك ونعمل التانية، لا نعملهم كلهم مع بعض. باجي طبعا من تحت الغرزة بالشكل دوت، يعني بدخل من دي اول غرزة طبعا عملناها، بدخل من تحتها وبخرج من الناحية التانية
باخد الخيط العقدة اللي انا عملتها، بسحبها لجوه طبعا بالشكل دوت. انا كمان عايزة ادخل، مشكلة بداية الخيط ممكن اداريها معايا. دلوقتي المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهشتغل عمود بلفة في الغرزة اللي جنبها على طول، اللي هي زي ما انتوا شايفين اهي، بدخل من تحت وبشتغل غرزة عمود بلفة بالشكل دوت. والخيط هنشبكه معانا في بداية الشنطة. انا عايزة اثبته خالص. بالشكل ده. وكمان بنزقه لجوه لو حابين. بعد كده برتفع 3 سلسلة، 1 2 3، في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هدخل في الفراغ اللي ما بين العمودين واشتغل عمود بلفة بالشكل ده. تاني 3 سلسلة، 1 2 3، وهدخل في الفراغ اللي ما بين العمودين واشتغل عمود بلفة بالشكل ده. 1 2 3 سلسلة، وهروح اشتغل عمود بلفة في الفراغ اللي تحت. وطبعا هكمل حسب الارتفاع اللي انا محتاجاه وطول السلسلة او طول الدراع اللي انا محتاجاه للشنطة، هكمل لغاية ما اوصل للمكان اللي فوق وهرجع له. رجعت لكم تاني، وزي ما انتم شايفين انا خلاص اشتغلت الحزام بتاع او الرباط بتاع الحمالة بتاعة الشنطة بتاعتي اللي بحمل عليها ايدين الشنطة، الدراع انا مش عارفة اسميها ايه. اشتغلت 25 سطر زي ما انتم شايفين بغرزة العمود بلفة بنفس الطريقة اللي قلناها. اشتغلت 25 مرة، وجيت عند المكان اللي فوق هنا اهو، اللي في النص بتاع الشنطة بتاعتي، وهدخل من تحت بردك بالشكل ده، وهشغل غرزة حشو، وهدخل الغرزة اللي بعدها من تحت بردك واسحب الخيط واشتغل غرزة حشو، وهبدأ تاني ارتفع. نقلب الشنطة المرة دي كده، وده ارتفاع على فكرة الحزام بتاع الشنطة او اليد بتاعة الشنطة. انا عملتها تنفع للكبار وللصغيرين ال25، ولو حابين تطولوا او تقللوا دي ترجع لكم، مفيش مشكلة. ادي 1 2 3 سلسلة، وهروح اشتغل في المكان دوت اهو، الفراغ اللي فوق اليد الاولانية بالشكل ده. زي ما انتم شايفين خلاص بدأنا نروح للاتجاه التاني زي ما احنا شايفين اهو. وطبعا هفضل ارتفع 3 سلسلة واشغل داخل الفراغ اللي ما بين العمودين عمود بلفة بنفس الطريقة. بردك هشتغل 25 يعني دول 2، هشتغل كمان 23 دور او 23 سطر، او يعتبر 23 عمود بلفة لغاية ما اوصل للطرف التاني وهرجع لكم. كده خلاص خلصنا ال25 سطر زي ما احنا شايفين. هاجي في المنطقة بتاعتي في الشنطة، طبعا الزاوية بتاعتي المستطيلة دي عند اول غرزة، ادخل من تحت بالشكل ده، وبشغل غرزة حشو، وكمان عشان اتبت بدخل الغرزة اللي بعدها وبشغل غرزة حشو بالشكل ده. كده خلاص خلصنا. بسحب الخيط وهسحبه كمان عندي بالشكل ده هنا،
داخل السلاسل بتاعتي او الغرز بتاعتي. وزيادة التأكيد زي ما متعودين هنثبته بالولاعة زي ما شفنا كده. بيعتبر خلاص ده الظهر بتاعنا اهو، الشنطة بتاعتنا، ده الحزام بأبسط ما يمكن. على فكرة ما حبيتش ان انا اعقد واصعب واركب طبعا حديد او اركب حاجات كتير، لا. وبعدين زي ما انتوا شفتوا برضه ركبناه من هنا بسهولة. وش الشنطة بتاعتي كده يبقى ما فضلناش غير الحزام اللي هنربط بيه الوش بتاعنا بالشكل ده. اظبط شنطتي كويس بالشكل دوت. قد ايه شنطة جميلة وشيك بناتي او اولادي للمدرسة للجامعة للرحلات، جميلة في كل الاحوال. وطبعا انتوا تقدروا تحددوا كل الالوان اللي انتوا حابينها، وممكن نعملها باللون الاسود طبعا لو بتفضلوا اللون الاسود. هبدأ دلوقتي نعمل الحزام. هعمل عقدة بالشكل ده وهشتغل 5 سلسلة، 1 2 3 4 5. هقفلهم بمنزلقة في اول سلسلة انا ارتفعتها بالشكل دوت. هرتفع غرزة 3 سلسلة، 1 2 3، وهبدأ اشغل داخل الدايرة بتاعتي دي بغرزة العمود بلفة 10. ادي 1 2. طبعا هعتبر اول 3 سلاسل هعتبرهم عمود بلفة، وده التاني 3 4 5 6 7 8 9 10 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. ولو حابين كمان نزود 2 مفيش مشكلة، خليهم 12 11 12. وبعد كده هقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع ارتفعتها، تدينا شكل الدايرة. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع بمجموعة من السلاسل. طبعا انا مش هقول لكم عدد معين لان السلاسل دي هي اللي هدخلها في العمود بلفة اللي احنا عاملينه دوت. طبعا انا بشتغل المقاس بتاع الشنطة بتاعي كله، العرض بتاع الشنطة بتاعي كله، بفضل اشتغل مجموعة من السلاسل، ما بحددش عدد معين بصراحة. بالشكل دوت هشتغل عدد من السلاسل وبعد كده هرجع لكم ونشوف هنعمل ايه. رجعت لكم تاني وانا اشتغلت كده طبعا عشان انا عارفة انتوا بتحبوا الاعداد دايما. اشتغلت 70 من السلاسل، 70 سلسلة. في المرحلة دي انا عايزة قبل ما اكمل، طب المفروض ان انا في الطرف التاني هعمل دايرة زي دي، بس طبعا لو عملت الدايرة دي دلوقتي الخيط بتاعي مش هيمر طبعا من خلال العمود بلفة بتاعي، فبقص الخيط وهنشوف دلوقتي هعمل ايه. زي ما انتم شايفين الخيط بتاعي اهو. باجي طبعا اشوف المنتصف بتاعي هنا فين، وبفضل ادخل عشان ما تفكش دي مني، اسحبها بالشكل ده واشدها. احنا اتفقنا هنيجي في المنتصف عند الشنطة بالظبط هنا، وبدخل بالشكل دوت من ناحية وافوت 1 2 3 4، وفي الخامس ادخل من الناحية دي، واللي بعده على طول هدخل هنا من فوق، وهكذا هكمل. طبعا نعدي 5 ونخرج تاني، واللي بعده على طول هاجي من فوقيه كده لغاية ما ألضم الشنطة بتاعتي كلها بنفس الطريقة. ما بسيبش طبعا غير جزئية بسيطة
اللي هي دي اللي هربط بيها. هكمل طبعا لضم الشنطه لغايه ما اجي للطرف التاني وهرجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما انتم شايفين، خلاص لضمنا الشنطه بتاعتنا بالرباط بتاعنا، ونفس المسافه اللي انا سبتها هنا هي اللي سايباها هنا. طبعا طرفين الخيط اللي انا قصيتهم هرجع اربطهم تاني بالشكل ده. وببدأ تاني ادخل واشتغل تاني مجموعة من السلاسل حتى اوصل لنفس الارتفاع، وبعد كده من نفس المكان اللي انا واقفة فيه هشتغل 5 سلسلة. ادي 1 2 3 4 5. هقفل بمنزلقة في اول واحدة انا عملتها، وفي المرحلة دي طبعا انا زي ما انتم شايفين اهي وش الشغل بتاعي هقلبه كده وهرتفع 3 سلسلة 1 2 3، وهشتغل من الداخل 12 عمود بلفة زي ما عملت بالظبط في الاتجاه التاني كده. 3 سوري 4 5 6 7 8 9 10 11. واقفل بمنزلقة في تالت سلسلة ارتفعت بيها بالشكل ده. حتى كمان الخيط اللي انا ربطته اختفى في النص زي ما احنا شايفين. المرحلة دي خلاص هقص خلاص الخيط بتاعي خالص. وهشده بالشكل ده وكالعادة هخفيه تحت السلاسل بتاعتي. وفي الاخر طبعا كالعادة بثبته بالنار زي ما انتم شايفين. بتكون دي الكور بتاعتي. نعدل الشنطة بتاعتنا وزي ما اتفقنا لو حابين طبعا بنشد كده بقى الرباط بتاعنا براحتنا بالشكل دوت، وبجيب واحد طرف من الناحية دي وواحدة من الناحية دي، وطبعا هخيط زرار هنا ايا كان بقى الزرار اللي هنركبه. ممكن نجيب اللي هي الزراير اللي زي دي بشتريها من المحل هو اللي بشتري منه خيط المكرمية. في اشكال تانية كتيرة نختار من اي شكل احنا حابينه، بس طبعا ما ينفعش اللون دوت. احنا بنختار طبعا حسب اللون المناسب للشنطة بتاعتنا. ممكن ناخد دوت او ممكن ناخد دوت. طبعا في اشكال كتير جدا بتتباع، او اي زرار عندك او اي خرزة كبيرة من اي عقد مثلا قدم عندك او حاجة زي كده، وبنركبها بالشكل دوت. وزي ما اتفقنا لو حابين نعمل جيب هنا بنعمل مستطيل زي اللي عملناه في قاعدة الشنطة وبنخيطه بالخيط والإبرة عادي، او بنعمل بردك هنا مستطيل بنفس العدد اللي هم 12 العرض بتاع جنب الشنطة، وبنخيطه بردك من الطرفين ومن القاعدة، وبالشكل دوت بيكون عندنا جيوب. بس انا شايفاها ان هي كده سيمبل وخفيفة وبسيطة جدا وشيك جدا زي ما احنا شايفين.
ورقيقة. حابين تشغلوا وردات وتركبوها مفيش مشكلة، حابين تسيبوها سادة بلون واحد بأكتر من لون. دي كانت فكرتنا النهاردة، فكرة بسيطة وسهلة، شنطة تنفع للمدرسة، تنفع للجامعة، تنفع للرحلات، بأبسط ما يمكن. ما اشتغلناش فيها بطريقة ممكن تعقدنا، سواء في القاعدة أو في الغرزة نفسها أو في الظهر أو في أي حاجة عملناها في الشنطة. كلها كانت بطريقة بسيطة وسهلة على المبتدئات، وعلى طبعا اللي هم بيشتغلوا كروشيه كويس جدا، المتقنات جدا. اتمنى فكرتي النهارده يا رب تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير، وما تنسوش السبسكرايب، واستنوني فيديو جديد مع وي.